تخيل تصحى من النوم تلاقي نفسك نايم بقالك 100 سنة، والأصعب تكتشف إن ابنك بقى أكبر منك في السن. القصة دي مش خيال، دي واحدة من أغرب القصص اللي ذكرت في القرآن، وخلت ناس تقول إن صاحبها ابن الله. نبي نام 100 سنة رجع لقى الدنيا اتغيرت، وابنه بقى شيخ كبير وهو لسه شاب. المعجزة دي خلت بعض اليهود يغالوا فيه لدرجة قالوا إنه ابن الله، لكن الحقيقة كانت أخطر بكتير. بعد وفاة سيدنا موسى وهارون، بني إسرائيل بدأوا يبعدوا عن طريق ربنا، التوراة اتنست والتحريف بدأ يدخل، والدين بقى شبه ضايع. هنا ربنا أراد أن يرجعهم تاني للطريق الصحيح، فبعث ليهم رجل صالح اسمه عزيز. لكن قبل ما يبقى ليه الدور الكبير ده حصلت له حاجة مستحيل تتنسي. عزيز كان ماشي لوحده، الدنيا هادية بشكل مرعب لحد ما وصل لقرية، بس مش أي قرية، دي قرية مدمرة بالكامل، بيوت واقعة ومفيش روح مفيش صوت، كأن الحياة سحبت منها. وقف عزيز وبص حواليه وقال باستغراب: إزاي ربنا هيحيي المكان ده بعد ما بقى تراب؟ السؤال ده كان بداية المعجزة. عزيز نام، لكن مش نوم عادي، ربنا أماته. يوم لأ، 6 لأ، سنة لأ، 100 سنة كاملة، قرن كامل الدنيا اتغيرت فيه، أجيال راحت وجت، وهو ولا كأن الزمن لمسه. فجأة عزيز فتح عينيه، واقف قدامه ملك في صورة إنسان. سأله: قعدت قد إيه؟ قال بثقة: يمكن يوم أو نص يوم. الرد كان صدمة: بل لبثت 100 عام. الملك قال له: بص على أكلك وشربك، لسه زي ما هو متغيرش. طب إزاي؟ وبعدين قال له: بص على حمارك. عزيز بص وشاف حاجة ترعب أي حد. الحمار بقى عظام متفرقة، وفجأة العظام بدأت تتحرك، تتجمع، تركب على بعضها، تتكسي لحم، جلد، حياة. وفي لحظات الحمار رجع حي قدامه، مشهد حي لإحياء الموتى قدام عينيه. عزيز رجع القرية، بس القرية اللي كانت ميتة بقت مليانة ناس. سألهم: تعرفوا عزيز؟ قالوا: أيوة، ده مات من 100 سنة. قال لهم: أنا عزيز. طبعا محدش صدقه، لحد ما جابوا ست عجوزة كانت فاكرة ملامحه ووصفته بدقة، وساعتها الصدمة تحولت لحقيقة. عزيز كان عنده حوالي 40 سنة قبل ما يموت، رجع بنفس السن، لكن ابنه كان عنده 20 سنة، دلوقتي بقى 120 سنة، يعني الابن بقى أكبر من أبوه ب80 سنة. تخيل الإحساس ده. عزيز بدأ يعلم الناس التوراة من جديد، ورجع الدين بعد ما ضاع. لكن هنا حصل الانحراف. بعض اليهود انبهروا بالمعجزة وقالوا: مستحيل ده يكون إنسان عادي، ده ابن الله. وهنا نزل الرد الإلهي الحاسم في سورة التوبة: وقالت اليهود عزيز ابن الله. الإسلام وضح الحقيقة بوضوح، لا عزيز ابن الله ولا غيره. دي كانت معجزة، اختبار، ودليل إن ربنا على كل شيء قدير. لكن البشر أحيانا بيحولوا المعجزة لفتنة.